السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بنات حبايبي. بهذا الفيديو راح نسوي كيكة باردة أو شوكولاتة باردة كلش طيبة. راح نسويها بمكونات كلش سهلة سريعة كلش. إذا حاب تجربين هاي الوصفة تابع الفيديو للنهاية لتعرفين على الخطوات. نبدأ المكونات. دي هنا 3 معالق من النشا ملاعق كبار، ملعقتين كاكاو بودر، 3 معالق كبار من الحليب البودر، إذا يكون حليب سائل بعد أحسن. هنا بسكت متعدد الاستعمالات، يعني هذا البسكت أي بسكت نوع عندكم عادي. نصف قلاص من السكر. تمام بنات. راح أضيف مباشرة على هذا ال4 قلاصات من المي، أضيف عليهن الحليب البودر. راح أضيف السكر والنشا والكاكاو. أخلطهن قبل ما أرفعهن على النار. بنات راح نستمر بالتحريك حتى نصل القوام المطلوب. هسه بنات بعد ما وصلنا لهاي النتيجة راح نرفع على النار. هنا عندي البسكت، راح عندي هاي المدرج، راح هيك أطحنه طحنة بسيطة. هسه بنات مثل ما تشوفون عندي قالب، مباشرة راح أضيف عليه البسكت. شوفوا وعدله هيك. وعندي هنا أنا خافق شوكولاتة وشوية حليب مع المي، راح أشربها شوي. هسه بنات مباشرة راح أصبها. بالنسبة للتزيين فأنتوا تزينون على حسب ما أنتوا تحبون تزينون. أنا راح أزينه شوية بسكت، مبروش جوز الهند، شوكولاتة مقرمشة راح أضيف لها. هسه بنات راح نحطه بالثلاجة ونخليه يبرد لمدة نصف ساعة. نبلش نقدمه. بنات هاي النتيجة النهائية، صار عندي بهذا الشكل كلش حلو. شكله صار حلو وطعمه كلش طيب. شوف شلون صار القوام ماله كلش حلو. هسه بنات هاي النتيجة النهائية. اتمنى قد نالت اعجابكم. بنات اذا عجبكم الفيديو لا تنسوني باللايك والاشتراك، تضغطون زر الجرس، ومع السلامة.